السلام الله عليكم شباب، وإن شاء الله تكونوا في خير وصحة وعافية. طبعا الدرس الدرس اليوم بيكون درس نادر جدا، وبيكون فيه مصطلحات، شرح مصطلحات وكشف أسرار كما عهدنا في هذا السلسلة، أني بتكون كلها كشف أسرار. يعني بتكون المبرمج الذي بيشتغل إن شاء الله بعد هذه الدورة بيشتغل وهو عارف أين يشتغل وفي أي مستوى وأين لازم يكمل في أي مستوى بيشتغل فيه. طبعا هذا وعد، وأي تعديلات أو أي اقتراحات بتكون التعليقات موجودة وشرح ونقاشات مفتوحة كليا. طبعا في مصطلحات بنتكلم اليوم في كلمة شائعة نسمعها دائما. احنا في معانا ميموري، وفي معانا بروجرامينج او بروسيسنج، في معانا انبوت واوتبوت. نتكلم في هذا الموضوع بشكل جذري، ونتكلم كل الاشياء الذي بعدها. طبعا بنكمل الموضوع. احنا بنعرف ليش بدأنا فكرة شجرة، بدأنا فكرة شجرة وحاجة اسمها في الداتا ستراكشر، وليش أهمية الداتا ستراكشر، وايش وضعها في وضع البرمجه. هل انا بنشتغل في داتا ستراكشر؟ هل بنكشف هذا الامور كيف، واي داتا بيس سكيما والجيسون سكيما والجيسون والتري الامور عند الاغلب بتلخبط، والكلاس والاوتبوت والاوبجكت والميموري ولا يعني الناس تدخل في البرمجه والكلام الذي ينشرح بشكل مفصل. يعني ناس يتكلموا على الاوبجكت وخلاص، وناس يتكلموا على الداتا بيس سكيما وخلاص، وناس يتكلموا على الجيسون وخلاص. والطالب لما يجي يتعلم بيتعلم منهم كلهم ولا عارف اي حاجه من هذا الكلام كله. قد يوصل لانه مستوى انه مش فاهم حاجه، بيوصل الى انه ما فهم كيف يركب الامور هذه كلها. وزد بنتكلم بس في تلميحه بسيطه في الديزاين باتر. طبعا في اي مستوى من المستويات بيكون يشتغل. بعدين أنا بيكون في معسس يعني درس منفصل. بس الآن بنركز في مفاهيم عامة من أجل نتجذر. صح، لاحظت إنه يعني بعض الناس كنت تقول ليش دخلت في التري على طول وتكلمت في الموضوع. فالآن عنكشف الأسرار هذه كلها، ونعرف إن إحنا عنبدأ من التري لعدة أشياء لأنه الكل بيعتمد عليها بدون استثناء. أين بيعتمد عليها؟ بالذاكرة. بنبدأ وبنحاول يساعدنا الرسام في الموضوع من أجل نفهم المواضيع هذه كلها وندخل دخلة قوية في كل أمر. نقول بسم الله. طبعا بنتخيل معانا ثلاث واجهات، يعني ثلاثة جوانب واحنا بنشتغل في البرمجة. في معانا جانب فيها الانبوت والاوتبوت، في معانا جانب فيها البروسيسنج او البروجرامينج، وفي جانب معانا فيها الميموري. طبعا لو جينا نركز انه معانا في الانبوت والاوتبوت، تمام، حلو. يعني نركز انه بيانات تدخل تخرج، كلام جميل. هنا بروسيسنج، في معانا بروجرامينج لغه برمجيه بتقوم تعمل كذا. طيب ليش هذا من المساحه هذه؟ وهنا في الميموري بنعرفها ليش. طبعا احنا عملناها، ما هي ماشيه، هذا الرسمه مش رسميه، بس الكلام الذي عنقول فيه هو الواقع الذي بنشتغل فيه، هو الواقع الذي بيطبق في هذا الامور. طبعا الكلام الذي فيه هو عباره عن خبرات بننقلها بصوره بسيطه، بتنقل لكم تجميعه نستر فيها نحن نجمع الافكار ونرتبها ونسلسلها بصوره قويه مثل ما بنلاحظ. مثل ما ذكرنا احنا بنتكلم في الميموري والبروجرامينج والاوتبوت والانبوت، وفي التري والجيسون، وفي الداتابيس سكيما والجيسون سكيما، وفي الكلاس والاوبجكت اورينتد. ولما نتكلم عليه يقول لك اوبجكت ان ميموري، يعني ايش الفرق بين الاوبجكت، ايش بتعمل في الذاكره الكلاسات هذه، ايش بتعمل، والاوبجكت ايش بيسوي. ولما يقول لي ديزاين باترن، بعدين على اي اساس اشتغل، هل الاوبجكت، هل الكلاس. الناس قد تدخل في المواضيع قد تتوه. وطبعا في حلقات وصل، يعني ممكن ترتبط حلقات وصل كبيره ممكن في الداتابيس سكيما، وفي بعض الاشياء مثلا في اشياء كثيره بنلاحظها وبنشوفها عملي ايضا. طبعا بنجي نقول بسم الله. مثل ما ذكرنا هنا بيكون في معانا تحت اي بروجرامينج بنعمل في معانا انسرت انبوت واوتبوت. طيب كلام جميل. لما نتكلم ان معانا، لما نشتغل في موري احنا بنتكلم على الداتا ستراكشر ونقول عليها تري. كلام جميل. ان احنا في احد انماط الداتا ستراكشر بتكون هي التري. مثلا في معانا حاجه اسمها تري مثلا، وطبعا احد طرق التعامل. طيب كلام جميل. التري معناته انه بيكون في معانا بيانات فيها كي وفيها فاليو وفيها شجره، نفس فكره الشجره الموجوده معنا في الصوره حق الداتا ستراكشر نفسها. طيب كلام جميل. وتكلمنا في معانا حاجه اسمها روت، وفي حاجه اسمها نود، وفي حاجه اسمها نود، وفي حاجه اسمها ليف، هذه ما فيش معها بناء. طيب كلام جميل. المصطلحات هذه كلام حلوه جميل.
بندخل انه احنا هنا بنتكلم 3. طيب لما نكون هنا ايش بنسميها؟ نسميها جيسون مثلا، الاغلب بيسميها جيسون. ولما تكون في بدايه دخولها او خروجها بتسميها جيسون الاغلب. مثلا لما نجي نقول في البي اتش بي مثلا في معانا حاجه اسمها ديكود جيسون او انكود جيسون. خلي اذا سمعت كلمه جيسون فانت تتكلم اعرف ان احنا في مستوى الانبوت والاوتبوت، يعني في مستوى الخروج والدخول نتكلم جيسون. دخلنا في الذاكره بنقول احنا تري الان. دخلنا في المعالجه احنا بنقول اري او اوبجكت. كلام جميل. يعني لو سمعت احنا بنتكلم حاجه اسمها اري او اوبجكت، احنا بنتكلم اعرف ان احنا بنتكلم في هذا المستوى. طيب طيب ينفع اقول حاجه غير الاوبجكت اورينتد حتى؟ حلو، يعني معناته كلاسات. احنا بندخل انه ايش بنعمل احنا في البروجرامينج، وايش بتسوي، وايش البروجرامينج هي الذي احنا بنشتغل فيها بشكل خفي. ايش بتعمل في الميموري، وايش الذي هو فعلا بيحصل في البروجرامينج، وايش الذي ممكن يحصل في الانبوت والاوتبوت. طيب كلام جميل. تكلمنا عن ان الجيسون والتري الفرق بينها انه الجيسون عند انبوت اوتبوت، التري هو احد تعاملات الميموري في الداتا ستراكشر. كلام جميل. الداتابيس سكيما والجيسون سكيما. طبعا الداتابيس سكيما لو نجي نشوف احنا طبعا بنشتغل وغالبا ما بنركز في معانا حجمه. لو جينا نشوف هنا في معانا في هذا عباره عن جيسون سكيما، يعني عفوا داتابيس سكيما. هذا سيرفر موجود معانا بيكون فيه بيانات، في قواعد بيانات موجوده، وينتشئ بعد ما ننشئ قواعد بيانات بشكل اوتوماتيكي الداتابيس سكيما. طبعا الناس اللي شغالين في الادمنستريتور الخاص بالداتابيس فاهمين بالمواضيع هذه، فاهمين على ايش بتتكلم الداتابيس سكيما. طيب الداتابيس سكيما بتنتشئ من نفسها بس بعد ما اعمل مثلا، بعد ما اركب العلاقات والامور هذه وادخل في هذا بتنتشئ معانا داتا. اللي هو الداتابيس سكيما. طبعا بيتخزن فيها كم عدد الحقول، اخر حاكم دي. طيب كيف تتخزن هذه؟ لو جينا نشوف احنا، يعني احنا ما بنشوفهاش، بس لو نجي نشوف ونطلع عليها بنشوف يقول لك الجدول فلاني عدد الحقول الاخيره كذا، اخر حق اي دي، الاوتو انكريمنت اخر في كذا اخر، تلاقي كل البيانات موجوده فيه. وطيب كلام جميل. يعني الفكره انه هذا هل كيف يتخزن في الميموري؟ نفترض ان احنا شغالين في الميموري، نحاول نضرب المثل في الداتابيس وفي الاوبجكت اورينتد، ونضرب المثل كيف بتكون في الميموري. كلام جميل. بنجي احنا في الميموري الان، واحنا في الميموري في المستوى الميموري هذا. افترض احنا هنا في الميموري واحنا بنتكلم في مستوى الميموري، ايش الذي بيحصل في قواعد البيانات؟ بيرتفع، بيكون من هنا. نفترض ان احنا بروجرامينج، نفترض ان القواعد البيانات هي بروجرامينج تعتبر اساسا. الداتابيس بشكل عام تعتبر من ضمن البروجرامينج. الجسم في قسم من البروجرامينج بيكون عباره عن سكيما، سميها سكيما. حتى الاوبجكت احنا على الكلاس بنسميه سكيما افتراضيا، علشان يعني بالنسبه للداتابيس الكلاس يعتبر سكيما. نفهمها بشكل بسيط من اجل نرابط المصطلحات، وتكون اذا يعني المصطلحات هذه ربما اذا انت دخلت اذا الموضوع هذا جديد عليك بتكتب المعلومات هذه، بتكون معرفه لك انك ترابط المعلومات بشكل صحيح جذريا. يعني لما نتكلم على انك تربط المعلومات بشكل صحيح جذريا، انك اذا وصلت الى معلومه تعرف ان جذرها، او الى من تناسبها، او ترابط هذه المعلومه يعني باخواتها. طيب كلام جميل. الان لو احنا بنتكلم في مستوى الميموري هنا، كلام جميل. وهنا في معانا بروجرامينج اسمه داتابيس، فيه قسم اسمه الداتابيس سكيما، وفي قسم الداتا اللي هو التيبلات وهذه الامور. حلو. لما بتشتغل معانا في الميموري، لما بتتحول معانا للميموري بتشتغل معنا، بتاخذ القسمين مع بعض. يعني نفترض طبعا الميموري بتكون اكبر من هذا الموضوع، بتاخذ القسمين، قسم بتاخذها في السكيما، بتاخذها مثلا في قسم معين، وقسم تاخذها الداتا وتاخذها في الذاكره حسب الطلب. في البدايه بتاخذ السكيما. ليش؟ لان السكيما هي المعرفه دائما، يعني ما يصيرش يشتغل على اي شغل الا بالسكيما. بتاخذ السكيما بشكل اساسي، يعني الاساسي بياخذ السكيما، وبعد السكيما بياخذ الذي يطلب العمل الذي بيطلبها الانبوت والاوتبوت، العمل الذي بتنطلب من الانبوت والاوتبوت علشان تشتغلها. انا مثلا انا طلبت جدول المستخدمين، بيروح يعني بيطلب جدول المستخدمين، بيدخل عفوا بيروح معانا يطلب جدول انتسح معانا الموضوع.
في جدول المستخدمين، يعني مثلا افترضنا طلبنا جدول المستخدمين في الانبوت والاوتبوت، بنطلب في الانبوت والاوتبوت بنطلب من البروجرامينج المسمى داتابيس، هات لنا المستخدمين، بيصير يحمل في الذاكره المستخدمين ويحمل السكيما. كلام جميل. يعني معناته انه انت لما تضيف حقل جديد في الداتا في الجدول مثلا المستخدمين، بيصير يضيف الحقل هذا ويضيف في السكيما الخاص فيها، بيقول له في عمود في الجدول داتا تيبل بيخزنها في سكيما حق اخر اوتو انكريمنت كذا، معلومات تخص الجدول التيبل هذا بيخزنها في حاجه اسمها سكيما. مثل ما شفنا هذا عباره عن سكيما تولدت تلقائي بعد ما انت قمت ببناء قواعد البيانات. طيب كلام جميل حلو. هذا السكيما وهذا القواعد البيانات معناته انه في امكانيه، طبعا في معنا البروسيجر الخاص بالداتابيس، هذه بي الاس كيو ال، الاغلب قد سمع عنها وقد اشتغل فيها. يعني معناته انك تشتغل بروجرامينج اضافي الى في يعني نفترض انك في قسم البروجرامينج قبل ما تحمله هذا بتشتغل بروجرامينج اضافي قبل ما تحمله للميموري، يعني تتعامل معه سواء مع بيانات تخص الداتابيس نفسه او اي حاجه. المهم انه في معانا قسم اسمه سكيما. يعني اهم الفوارق اللي عندنا في حاجه اسمها قسم اسمه سكيما، وفي قسم اسمه داتا. هذا اهم فرق، ومن اجل نرابط فيها المعلومات القادمه. طيب حلو، في معانا داتابيس سكيما عرفناها. طيب طبعا الجيسون سكيما بنتكلم عنها في الاخير، لان هي ممكن تتولد افتراضيا من الداتابيس سكيما، ما نخبصكم في الموضوع هذا، وبنوريكم برنامج جاهز عملناه في هذا الامور. طيب لو جينا نتكلم الان على الكلاس والاوبجكت اورينتد، طبعا نجي رابط لكم الافكار. تكلمنا عن التري في مستوى الميموري، التعامل معه بيكون اين؟ في مستوى الميموري، عباره عن تري بتولد تري. مثلا هذه الداتا بتولد عباره عن تري. طبعا الاغلب بيكون في تري يعني، او في لاينر، مثلا لاينر مثل ما شفنا في الداتابيس ستراكشر. يعني لو في مصطلح الداتا بنعرفها، يعني في اللاينر ليست، يعني مثلا اذا كان عباره بيكون تعامل معها لاينر ليست وطرق التعامل مع الذاكره معها، والنون لاينر ليست، وهذه من ضمنها التري. والاغلب بيكون فيه تري او لاينر ليست. مثلا ما يخص بيانات الجدول الواحد بيكون غالبا لاينر ليست، وما يخص التعاملات المتداخله والذاكره والسكيما بيكون في اجزاء كبيره بتتكلم عن النون لاينر ليست. ويصير يعني لو في برمجيا تقسمت الى ضمن مثلا جداول، هذا بتكون اجزاء كبيره منها عباره عن لاينر ليست، والكل بيتكون ويتجمع ويتحول الى نون لاينر ليست كشجره كامله من البيانات. طيب حلو. يعني طبعا في الميموري الان، لان مستوى الميموري مستوى عميق ومستوى متداخل جدا متداخل. طبعا احنا اللي يهمنا فيه ان احنا ندخل في الامور الذي تخلينا نفهم الجذر، نعرفه نفهمه، نرابط فيها المصطلحات التي متلخبطه معنا. اذا وصلنا الى هذا الفكره معناته ان احنا نجحنا نوصل نربط المعلومات ربط جذري صحيح، ونكمل الباقي الطريق. طيب الان لو تكلمنا عن عرفنا ايش الداتابيس ممكن تعمل في المستويات، في الثلاث المستويات، وكيف تتعامل معها ولما توصل للمورد. طب كيف تتعامل معنا الاوبجكت اورينتد الى ان توصل كيف تتعامل معنا الاوبجكت اورينتد لما توصلنا الاوبجكت اورينتد؟ كيف تتعامل لما توصلنا بالذاكره؟ وايش معنى اوبجكت لما يقول تم الاستنساخ من الاوبجكت، يعني من الكلاس؟ وفي استراتيجيات ممكن تعمل لنا مثل سينجلتون ديزاين باتن، بيكون فيها كذا من اجل ما يكونش في اكثر من بيكون عده افكار وعده مصطلحات توصل فيها انك تتلخبط ومش عارف حاجه. طبعا ما نحاولش نلخبطك. اول حاجه بيكون في معنا حاجه اسمها كلاس، وموجود حاجه اسمها بروجرام في الاوبجكت اورينتد. طيب تمام حلو. ايش في المنتصف؟ في حاجه اسمها ايميليتور. طيب كلام جميل، ركز. هنا بيكون في معانا احنا الان في قسم احنا بنشتغل يعني باستراتيجيه. طبعا هي مش لغه برمجيه، هي استراتيجيه. احنا نفترض ان احنا بنشتغل في الاستراتيجيه الخاصه بالاوبجكت اورينتد، بنشتغلها في البروجرامينج. حلو. في معانا انبوت واوتبوت، كلام جميل. وفي معانا سواء يعني غالبا بيكون المدخل عباره عن جيسون، مدخل المخرج بيكون عباره عن جيسون. وفي معانا في البروسيسنج يعني نشتغل اوبجكت اورينتد. طيب في حاجه خفيه في الموضوع، انا بشتغل اوبجكت كيف تتحول الى الميموري، كيف بيفهمها الميموري وانا بتعامل معها؟ في حاجه اسمها ايميليتور. طبعا غالبا الايميليتور
الايميوليتر غالبا بيشتغل يعني في حسب اللغه البرمجيه. انت ممكن تعمل ايميوليتر بالخاص مثلا في البي اتش بي معاهم الايميوليتر خاص فيهم بيشتغل بالبي اتش بي نفسها. طبعا الاغلب لما تتكلم على مستوى عام من البرمجه بيقول لك لما تشتغل في تحتاج تعمل ايميوليتر يحبذ انه يكون من مستوى ادنى مثلا بالسي والسي بلس بلس وهذا الامور، بتكون الامكانيات اقوى انك تشتغل مباشره في الداتا ستراكشر دي مثلا قلنا التري. حلو. طيب في اللغات البي اتش بي مثلا في معانا احنا بنشتغل في البروسيسنج، وفي معانا حاجه اسمها الايميوليتر. طبعا الايميوليتر هذا هي شغلته يقوم يشتغل لنا هي في الميموري. كيف يعني مثلا في البيتش بيشتغل باب النيتف بي اتش بي العاديه يعني العاديه جدا، يعني بيشتغل بشكل اري، وهذا بيشتغل بيحول الاوبجكت اورينتد الخاص فيك الى حاجات في الميموري اغلب بشكل الاغلب فيها بيكون عباره عن تري. مثل ما تكلمنا ان احنا ليش بنتكلم تري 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 تري، لانه كل شيء بتلاحظ انه عباره عن تري في الميموري. ما دام اغلب الاشياء بتكون هي في الميموري عباره عن تري، فانت لازم تفهمها صح. حلو. فاحنا فهمناها في البدايه ان احنا بنشتغل فيها وبنركز فيها، والان بنرابط الامور هذه. طبعا اذا الدرس ما فهملكش من اول مره حاول انك تعيده وتركز على عده جوانب فيه، لانه قد يكون في جانب عميق، قد يكون هو الوعصه الذي وعصتها المره السابقه في انك ما فهمتش الفيديو او مثلا. طبعا ركز مثل ما ذكرنا احنا الان في البروسيسنج، تكلمنا على ان في معانا حاجه لو اشتغلنا هنا اوبجكت اورينتد، كلام جميل. في معانا حاجه اسمها ايميليتور، الايميليتور هذا هو الذي بيشتغل لنا ويقوم يعمل لنا تريات، كلام جميل. واحنا بنشتغل طيب حلو، ما دام في معانا ايميليتور وفي معانا الاوبجكت اورينتد، طيب الايميليتور ايش ممكن يعمل؟ بيعمل لنا جانبين. حلو عشان نفهم الموضوع. بيكون الجانب الاول هو الكلاسات بيبنيها في الذاكره، عباره عن اوبجكتات بيبنيها. يعني طبعا هذا توقعاتي انه بيكون هذا الامور بتحصل هذا طبعا حسب من لو اشتغلنا بالنيتف بنحاول بنشتغل، لو اشتغلنا بالنيتف بنفهم هذا الامور. يعني نحن نشتغل اشياء ضخمه بالنيتف، يعني بالبي اتش بي بدون كلاسات بنشتغل اشياء ضخمه، وغالبا بنستخدم حاجه اسمها ريفرنس يعني والبوينترز بنشتغل فيها بشكل كبير جدا. طبعا غالبا الناس ليش غابت عليها مصطلحات البوينترز والريفرنس؟ طبعا غابت عليها لانه جت يعني بنتكلم عليها في لما نتكلم عليها مثلا ستاتيك اخذت الريفرنس بشكل محت الريفرنس من الاستخدام على الستاتيك بنتكلم فيها عشان لا نخبصكم. والديس مثلا اخذت الريفرنس بس يخص الاوبجكت الواحد، فلما نتكلم على ديس هو كاني اقول ريفرنس بس للاوبجكت الفلاني. ولما اتكلم على السيلف او مثلا الستاتيك كاني اتكلم على الريفرنس بس للاوبجكت نفسه. طيب كلام جميل. عشان اقصد الكلاس نفسه. طبعا عشان لا نخبص الامور في معنا ايميليتور. الايميليتور هذا بينشئ لي في الذاكره الكلاسات بشكل تري بطريقه تتمثل في الذاكره، كلام جميل يعني. حلو. بيمثلها لي هنا. طيب كلام جميل. والايميليتور هو نفسه الذي بيمثل لي الاحتياجاتي من اجل اعمل مثلا تخيلوا معنا مثلا احنا في الاوبجكت اورينتد برمجنا هنا اوبجكت اورينتد، برمجنا في مستوى البروجرامينج. الايميليتور حول لنا وخزن معانا الكلاسات. نفترض في البدايه خزن كلاسات بس. ليش؟ لان احنا هنطلب من احنا في البروجرامينج في الاوبجكت اورينتد نطلب من الايميليتور مثلا استنسخ لي الكلاس الذي خزنته في الذاكره الفلانيه وحطه لي في المكان الفلاني كذا. حلو. وبعدين نفس الخبر احنا بنشتغل كلاس ثاني ونقول له هذا كلاس بيشتغل فيه بيشتغل لما يشتغل ويعمل رن في الذاكره بيشتغل ويصير يطلب. اذا احتجت انت حاجه في مباشر بس تطلبها الايميليتور عاطل بيكون يخزنها في المكان المطلوب. مثلا ابي يستنسخ مثلا الكلاس الموجود مخزن في قائمه الكلاس ويستنسخ لك في المكان الذي موجود في الذاكره وتعمل ادوات الربط والريفرنس وهذا الامور. حلو. معناته انت لما تشتغل اوبجكت اورينتد في معك كانه اعرف تنتين شجر، نفس ما تكلمنا في السكيما كانك تتكلم في سكيم في شجره. افترضنا احنا شجره بترمز الى حاجه في الذاكره، شجره حاجه في الذاكره. حلو. لما نتكلم على السكيما وقاعده البيانات تكلمنا عنه في شجرتين، شجره بتتكلم على السكيما عشان تخزن بيانات، وشجره تتكلم على البيانات. يعني افترض لك واحتسب عده اشجار ما تختلف، بس المهم في شجره حاجه اسمها سكيما وفي حاجه اسمها داتا. حلو. وفي الاوبجكت اورينتد نفس الفكره، يعني السكيما بتمثل ان في الاوبجكت اورينتد بيقوم الايميليتور
بعمل كلاسات بيخزنها في جزء من الذاكرة. لما تطلب أن تستنسخ منين؟ أكيد من الذاكرة، بيصير يعمل استنساخ للكلاس الموجود في الذاكرة ويستنسخه في مكان. الإميوليتر بيكون هو الحامي وهو العامل للذاكرة، الوسيط لنا في إن احنا نتعامل مع الذاكرة بشكل قوي جدا. كلام جميل. واحنا طبعا نحاول ان انتم ترتبوا الافكار في راسكم من اجل ان المعلومه توصل بشكل اقوى وترسخوها بطريقتكم. طبعا لو انت اخذت كلاس وتذكرت كيف تبرمج، ولما تستنسخ كيف بيستنسخ، بتبني كلاس بيبني الاميليتور كلاس، وبعدين انت بتطلب استنساخ في اي وقت بيطلب لك استنساخ في اي وقت. كلام جميل. ولما تطلب ريفرنس كأنه بيطلب ريفرنس في هنا، يعني لو طلبنا ستاتيك مثلا، عفوا ستاتيك او سيلف بيطلبها من هنا. لو طلبنا ديس بيصير يطلبها الديس الخاص بالاوبجكت اللي خزن في الذاكره، يعني ايش تعرفها. طبعا لو اشتغلنا مثل ما ذكرنا نيتف من دون هذا، طب نشتغل احنا ريفرنس بشكل كبير جدا، بيكون يمكن شغلنا كله عباره عن ريفرنس، بس لانه احنا دخلنا في المفاهيم هذا، هي الريفرنس بتكون بالكلمه ستاتيك او ديس مثل ما ذكرنا. طيب حلو معانا. يعني نحن الآن بكم ربطنا المفاهيم الأساسية الستاتيك، عفوا ربطنا المفاهيم الأساسية على السكيما والكلاس كأنها منطلق تفكير واحد، إنها تكون حامية، إنها تكون في قسم بيتخزن من الذاكرة، يكون في معه تعامل وبيتعامل بيساعدنا في إن احنا نتعامل مع الذاكرة مع أقسام الذاكرة الباقية. حلو. كلها عبارة عن برامج. يعني لو افترضنا ان السكيما عبارة عن برنامج، الإيميوليتر عبارة عن برنامج، نفس الفكرة، بس بيكون هو وسيطنا مع الذاكرة. كلام جميل. ولانه وسيطنا مع الذاكرة بيحافظ على على انه يكون في معه وسيط رسمي اكيد، ويكون موجود في الذاكرة، وبقية وسطاء موجودة في الذاكرة ككل. كلام ان شاء الله يكون مفهوم وواضح. المهم ان احنا نعرف ان احنا في معانا مستويين، يعني لازم تخزن. لما تخزن ما بتخزنش حاجه لحالها، تتخزن مستوى، في مستوى هذا، ومستوى المستوى الذي بيكون معانا بيساعدنا في بناء بقيه الذاكره، وكلها عباره عن تري. ولهذا الكلام احنا تكلمنا التري لانه هو المستوى الذي بيكون معانا دائما هو التري. طيب الان لو جينا احنا يعني فهمنا انه الداتا بالسكيما لها تشابه مع الكلاس وبي، كونها بتكون لها علاقة مع وسطاء الأوبجكتات مثل ما ذكرنا، هو اللي بتستنسخ ونتعلم ونعمل بها في باقي الذاكرة، نفس ما ذكرنا في الداتابيس سكيما. الداتا الخاص بالداتابيس، يعني مش داتابيس سكيما، الداتا الخاص هي اللي بتمثل قريبة تشبه مثل ما ذكرنا كلمة أوبجكت في الكلاس. حلو. طيب الآن لما نتكلم على جيسون سكيما، طبعا لو جينا نشوف في روابط في الموضوع هذا بتتكلم. طبعا الجيسون سكيما احنا مثل ما ذكرنا الجيسون نتكلم عليه في مستوى الانبوت والاوتبوت. لما نتكلم على جيسون عرفنا احنا مستوى الانبوت اوتبوت، يعني سواء بالدخول او بالخروج، انكود او ديكود. احنا في مستوى الاوتبوت، يعني الانبوت والاوتبوت. حلو. طبعا ما قبل الانبوت ما قبل الاوتبوت ندخل في مصطلح الجيسون. طيب الجيسون سكيما اين بتكون؟ هل هي في الذاكرة؟ طبعا احنا نستر نتلاعب افكار معينة، نستر نحول من قاعدة بيانات، لان هي قلنا هن يتشابهين. يعني الجيسون سكيما الان بعد ما فهمنا وصلنا الى حاجة اسمها جيسون، هذا بتكون مثلا ايش؟ مثلا هذا عبارة عن جيسون، قد يكون مثلا مخرج او مدخل، او عبارة عن جيسون نستر نتعامل فيه كمخرج او مدخل مثلا. طبعا لما بتشوف ان هذا شجره، نفس الشجره نفس البرمجه، لا احنا لما نقول في الانبوت والاوتبوت بنتكلم فيه على حاجه اسمها جيسون. طبعا الجيسون فيه له اختصار بالجيسون، يعني جايه من جافا سكريبت، بتكون جاي يعني المنطلق الاساسي هي انطلقت من الجافا سكريبت، بس الذي يهمنا في الموضوع هذا انه بتتمثل معنا في الانبوت والاوتبوت، ولها شبيه. يعني مثلا لو جينا الداتابيس سكيما، طبعا لو جينا من مصطلح معرفتنا الداتابيس سكيما، ايش ممكن تكون الجيسون سكيما؟ ايش مثلا تكون؟ نجي نقارن نشابه. الجيسون سكيما كان احنا نقول شابه كأني بتعمل وصف للداتا، نفس ما بيعمل الداتا بيس سكيما بتعمل معنا وصف للداتا. الان بتكون كلام جميل، وهذا الذي بيحصل. بتوصفها، بتقول هذه عباره عن نيم، وهي عباره عن سترينج، وال نفس الكلام هذا بيكون عباره عن وصف، وهذا ريكوايرد مش ريكوايرد، ولو في علاقه بداتا بيس اخرى نربط اشياء كبيره جدا. احنا مثلا في معنا مثلا برنامج احنا عملناه
بيعمل هذا البرنامج لو تتخيلوا بيعمل بيخرج قواعد البيانات كاملة، بيخرجها معانا، بيخرج قواعد البيانات كاملة، بيخرجها معانا ويخرجها يعني بالجيسون سكيما، يعني من يعني قواعد البيانات كاملة خرجها كجيسون سكيما. طبعا هذا بالاوبن اي بي اي. طبعا لو حاب يدخل في الموضوع هذا، في الاوبن اي بي اي بتتكلم على طريقة وصف وتعامل مع مخرجات ومدخلات الجيت والبوست والامور هذه. بتتكلم على امكانيات لاستعراض السكيما الخاصة بالجيسون. طبعا الجيسون معناته انه احنا لما نتكلم قلنا ليش نقلناها جيسون سكيما؟ حلو، علشان نتعامل معاها من خارج. يا سلام عليك، معناته علشان الان ممكن الان من جيسون سكيما اخليها انبوت. لو جينا نتكلم في الموضوع بشكل قوي بنرابط افكار كبيره. طبعا احنا خرجنا من الذاكره، خلاص خرجناها لهم، جينا لهنا خرجنا لهم جيسون سكيما، خلاص رندرنا كل حاجه تخص قواعد البيانات حولناها الى جيسون سكيما. طيب حلو، لو جاء يعني نفترض احنا الان شركه ثانيه، نقدر نقول احنا نقدر نحول الجيسون سكيما الى قاعده بيانات الجيسون سكيما، يرسل لها الرابط جيسون سكيما يحوله اوتوماتيكيا الى قواعد بيانات. هذه كلها الامور والتحويلات وهذا الامور معناته انه في نعرف الترابط الاخوه فيها. الداتابيس سكيما ما ذكرنا، الداتابيس سكيما والجيسون سكيما معناته انه في امكان ان يرجع من الاول الى الثاني بسهوله. طبعا حتى في حاجه اسمها لو حد اشتغل في الام في سي بيعرف في الكنترولر في معنى الميديول فيو كنترولر، بيكون في معنى في الميديول غالبا انت بتستخدم يعني زي ما نقول يعني المتغيرات المتغيرات بتكون غالبا لها دور في قواعد البيانات، بتوصف اشياء تخص قواعد البيانات كلها يعني. بيكون في معنا علاقات لازم نفهمها ونرابطها، يعني معناته انه هو عباره عن وصف، عباره عن كذا، بنعرفها ونرابط الامور في الاوبجكت اورينتد مع الكلاس مع التري. وليش احنا لما تكلمنا ان احنا بنتعامل في مستوى التري، معناته ان احنا بنتكلم على الجذر، والجذر هو الكل في الكل، سواء كنا في قسم يعني يعمل صيانة للبقية أو القسم الأساسي هو بيكون فيه تري. الموضوع كله عبارة عن تريات، يعني الأغلب بيكون عبارة عن تريات وربط، يعني حتى في كل شيء بالذاكرة بيكون عبارة عن تري. فالداتا ستراكشر لما كان يدرسون الداتا ستراكشر أهم شيء لما نجي في التطبيق العملي ما بندخل في الموضوع ولا احنا عارفين فيه، فهذا بيقلل من مستوانا البرمجي وقدراتنا البرمجية بشكل كبير جدا من دون ما نشعر. وهذا الكارثة اللي كانت تحصل معنا. فلازم احنا لما بنشتغل في التري ونكمل فيه ونفهم ان احنا لما الان واحنا بنطور في التري مثل ما اشتغلنا بالسابق، يعني تكلمنا في التري وبنطور فيه، بنعرف ان احنا في المستوى الاقوى. يعني ما دام واحنا بنتكلم في المستوى الاقوى، نحن الان بنتعامل مع الذاكره بشكل مباشر. احنا ممكن نبرمج ايميليتور خاص فينا، حلو عشان نفهم الوضع. احنا ممكن نبرمج ايميليتور خاص فينا يعمل اشياء كبيره جدا مثل ما بيعمل الاوبجكت اورينتد بالضبط. هو طبعا هو ما دام هو استراتيجيه وانا قادر احنا نقول هكذا، يعني المبدا عرفه هكذا. عشان تفهم جذوره لازم انك تدخل الى جذوره وتفصفص فيه. يعني ممكن انت تبني عباره عن تري كبيره. طبعا التري بتعامل بشكل مباشر الان، مثلا الاوبجكت بتعامل بشكل مباشر مع الذاكره، بس اللهم انه بتكون في امور حمايه. انت هتحتاج، احنا مثل ما ذكرنا في اول في المقدمه ان احنا هنحتاج اشياء ونذكرها ونشتغل فيها، هنحتاج ونذكر فيها ونشتغل فيها. هنحتاج يعني هندخل من بوابه الجذر، هذه هي تري، هذه هي الذاكره والتري، ونتعامل ونحتاج ونشوف نضبط حمايه ونعمل اشياء مقاربه للامريتو الخاص بنا. وبعدين نعمل اشياء، ممكن نعمل اشياء اوتوماتيكيه تعمل لنا برنامج يقوم بإنشاء الاشياء التي نحتاجها بشكل اوتوماتيكي، ونقيس الحماية ونطور الأشياء هذه واحدة واحدة إلى أن نكتمل الأفكار كلها ونوصل إلى مستوى أن احنا ممكن نفهم كل هذه الأمور، كل هذه المصطلحات بصورة ترابطية قوية وجذرية. يعني الآن إن شاء الله تكون بعد مستوى انتهى من هذا الدرس عرفنا الفرق بين مصطلح، بين كلمة عرفنا الفرق بين لما حد يجي يقول لك تري معناته انه بيشتغل في الذاكره، اذا قال لك مثلا اوبجكت او اري عرف انه بيشتغل في مستوى البروجرامينج، اذا قال لك كلمه جيسون عرف انه بيشتغل في مستوى الانبوت والاوتبوت. كلام جميل. طبعا داتا بيس سكيما مثل ما ذكرنا انه نحن بنتكلم على مستوى انه المستوى هذا بيكون عباره عن يعني بيماثل الاميليتور. يعني نفترض انه بهذا المستوى انه بيكون عباره عن بيانات، مش عفوا بتكون سكيما داتا مخزنه
بس بيكون لها معلومات تخص الداتا الباقيه خاصه بقاعده البيانات. حلو. ومثل ما ذكرنا في معنا حاجه اسمها في الاوبجكت اورينتد، في معنا حاجه اسمها الايميليتور. الايميليتور هذا بيكون وسيط ومساعد انه يخزن اشياء تخص الكلاسات والاوبجكت اورينتد، وايضا اشياء تخص الاوبجكتات التي بتنشئها الكلاسات، ويعمل الاشياء التي نحتاجها سواء من الكلاس نفسه او من الاوبجكتات التي نشتغل فيها الكلاسات. طبعا الايميليتور غالبا يكون هو مدعم، يعني ما بنشتغلش احنا، بس احنا يعني لو نلاحظ مثلا في البي اتش بي بتقول ان الايميليتور في معاه 80 داله انشاتها هي بتتعامل بشكل مباشر مع الايميليتور. فاشياء كثيره لو طبعا ما لو استعرض معكم الدوكيمنت الخاص بالايميليتور بتدخل في متاهه وانتم في الموضوع الاساسي. ممكن ان احنا نركز ان احنا بنشتغل في مستوى التري في الداتا ستراكشر كأن احنا فهمنا الجذر ولازم نطور ونتعامل فيه. فاحنا هذا دي بنعمله وهذا دي بنكمله معاكم، معناته ان احنا في المستوى الصح، بس نركز حبتين وان شاء الله كل الامور تمشي وتكون سهله معنا. طبعا بنكمل الدرس في الايام القادمه ما يخص التري. اي استفسارات تخص الداتابيس، جيسون سكيما، جيسون، اي موضوع من هذه الامور، اي حاجه بتكون في الوصف معكم او في صفحه ملوك البرمجه في الفيسبوك. ان شاء الله بالتوفيق للجميع ومع السلامه.